ابجن يا عيون عليه هملان واشوف الحجر من بلواه. ابجن يا عيون عليه هملان واشوف الحجر من بلواه. هملان شباب وشملاها النوب، هملان بنات ايتام تارك بالثنيه، بنات ايتام تارك والطريق بعيد، وراح احكي الحقايق بس عن ما اريد. بنات ايتام تارك والطريق بعيد، وراح احكي الحقايق بس زعل ما اريد. لا خال يتكي ولا عمامتي، لا خال يتكي ولا عمامت. ها وعين على ايتامه، ها وعين على ايتامه، هذه وف صبي، عين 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 على ايتامه، هذه وف صبي. خلوا نفسه كبير الميدان، لا مو كل قاط كشخه ويعجب اللباس، ولا كل اللي يسولف بالحكم عدل. مو كل قاط كشخه ويعجب اللباس، ولا كل اللي يسولف بالحكم عدل. اظن شتيت انا وما عرفت الراي، دايخ بالقضيه وما لقيت الحل. اشوف اولاد عيسى اليوم متكدرين، وللميدان طبوا وعدلوا المختل. لا شيخ العشيرة المات حتى نقول، ولا سيد كبير وعدهم مدلل. ردت انا الجواب وكون اقنع بيه، ورد لي الجواب وقال يتسأل. هذا المات فاتع للرصاص الحار، على طول برهة وموش يتختل. قال المات هذا فاتع للرصاص الحار، على طول برهة وموش يتختل. حق اولاد عيسى به يفتخرون، وبكل المحافل اسمه يتسجل. ها وليش انا صوابه ديبو ما يتختل، ليش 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 انا صوابه ديبو ما يتختل. رجع الميدان رحم الله والديكم. مو كل الرجال تموت موت رجال، مو كل الرجال تموت موت رجال. اكو بيهم رعيعه ويهتز بسرعه، واكو بيهم يفوت على المنايه بزود، ياخذ صيت منها ويكسب الدلعه. عيش. مو كل الرجال تموت موت رجال، اكو بيهم رعيعه ويهتز بسرعه، واكو بيهم يفوت على المنايه بزود، ياخذ صيت منها ويكسب الدلعه. والتاريخ يشهد تكتب الاقلام، والانسان يعصد بيده اللي زرعه. صباح اختار موته وصدق تسوى الموت، وشفتوها الجموع الحضرة الشيعة. صباح اختار موته وصدق تسوى الموت، وشفتوها الجموع الحضرة. وهذا الحظ روحه بين الحق والباطل، هذا الحظ روحه بين الحق والباطل.